أن لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل الكعبة الحرم قياما للناس وأمنا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وجعل الحج والعمرة للنجاة عونا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا عدلا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أصلا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه وأتباعه الذين نالوا بصحبته فضلا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا معشر الإخوان توبوا إلى الله واستغفروا من كل عصيان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وبادروا في أداء ما وجب عليكم في هذا اليوم من صلاة العيد ثم تضحية الحيوان وهي واجبة على كل مسلم مكلف مالك نساب من شاة والإبل والبقر الذي مضى عليه الحولان ولا تجزي العجفاء ولا العرحاء وغيرهما مما في आपके सपने हमारे अपने न्यू ईशा डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी Knowledge Park, the Creative School. Admissions are open. Ganga Oil and Dal Mill at Naranpur Cross near LIC office, Basokalyan. Tina Public School English Medium with Hifzul Quran. Admission are open. Men's parlor, tattoo studio, body massage, haircut and marriage setup for boys done here. Near Panjabi Dhami Main Road, Basokalyan.